جوزتها ومن أول يوم فتحت عيوني وشفتها مثل الحلم بعز النوم. هيدي مين ما عرفتها؟ يلا قولي انتي مين وليش انتي هلا حدي مضيعة بالغرفة تخمين؟ لك شكلك مثل القردي. عن وجهي راح المكياج وهيك شكلي ما حبيته، عملت لي جلسة وازعاج وجهي منك خبيته. بعرف بتروس عطول وعم تحكي مثل المسطول، مهما عوجهي كترت اخرته يروح المفعول. يا ريت بتقضى بالوجه ورموشك يلي هرو، بهاللحظة صار بدي هج عخدي دموعي كرو. عملتيلي فيها برستيج وكنت تبيني class كتير، وشعراتك طلعوا بوسيج ناقص عقلي مني يطير. حكيك دش وما بينزان والكلمة منك فجي، حط حروفك بالميزان بتعرف انك مش خرجي. يا عالم قولوا شو حكيتوا، مين فينا كان الغلطان؟ برجع من مطرح ما جيت او ببقى مثل العميان، مثل الاطرش بالزفي طرطو حياتي كفي، كل ما علي بتقرب ضو الغرفة عم طفي.